كما كتشوفوا الاخوان، شادين الطريق ديال المرجان. دا ماكدو غادي نيشان المرجان، نصورو حدا مرجان تما ان شاء الله. تنتمنى يعجبكم ال vlog، نتمنى يكون الخير ان شاء الله. نخليكم مع الطريق، نشوفوا الطريق شويه، طريق الشمس راه سخونه تبارك الله، والجو راه مزيان. بالنسبه للجو راه معتدل والجو مزيان، الشميشه والناس تيدورو، واخا باقي شويه ديال البرد ولكن الجو راه مزيان. هادشي اللي كاين. لكم واحد شويه مع الفيديو. الطريق طريق كازا، طريق نيشان لكازا، طريق اللي غتدي كازا. يلاه الله يستر الامور. حنا في السعاده، نتوجهوا بالضبط في السعاده، في السعاده. لكم مع السلامه واحد شويه عاوتاني. غادي نمشيو نيشان الازدهار، الازدهار والشرف. دابا راه حنا غندخلو للشرف، الشارع ديال الشرف ما بين الازدهار و ما بين الازدهار والسعادة. كنتمنى يوصلكم الصوت، يكون الصوت مزيان. هادشي اللي كاين. هاد البلايص راه غاليين، غاليين في المعيشة، المعيشة فيهم غالية، خاصة في هاد الشرف والازدهار وجهنم. كاين واحد الرومبا كبيرة تم هنايا تبارك الله، خصك 50 درهم ديال l'essence الا بغيتي تضربها. شوف الرومبا قداش تبارك الله. المهم مراكش راه كاين ما يتشاف، مراكش كاين ما يتشاف فيه، كاين ما يتشاف في مراكش، واخا كبير واخا كاين ما يتشاف، كاين البلايص زوينين. هادشي اللي كاين. الله يخليكم مع الشارع عاوتاني. دابا غادي نمشيو للازدهار. هادشي اللي كاين، خليكم مع الشارع ديال الازدهار. يلا نتمنى الا تغلطت سميتو يصحوني الناس اللي تيعرفو هنايا مزيان. المهم راه الجو مشمس، الجو مشمس تبارك الله، وديال المشيان الا بغيتي تمشى. دابا اللي بغا يتمشى في الشمس راه زوينه، ما سخونه ما بارده ما والو. انا راه كنبيدالي. انا دابا راه كنبيدالي، داير البيكالا نبيدالي، تندير sport منها، sport منها، ال vlog منها، كلشي. عطا الله الخير. ندارو مع الشارع باش ندخلو للشارع الرئيسي ديال الازدهار ان شاء الله، وغادي ندورو على اليسار. شدنا stop، شدنا stop، ما كاين ما نديرو. غنبقاو تيشعل stop، غنبقى تيشعل stop، وهادشي اللي كاين. نتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش like و abonner الى عجبكم الفيديو، الى عجبكم، الى ما عجبكم نتوما اللي عارفين. ايوا المشاهدين، هادشي اللي كاين. نتمنى الى عجبكم الفيديو ديروا abonner، ما عجبكم الله يعرض عليكم السلامة. كنتمنى التوفيق لاي واحد. هادشي اللي كاين. ال rond-point ديال ازدهار، السلطة قال لنا طحن، ونطلعو في هاد الشارع نديرو فيه واحد الكبيرة. ها هو، زيد يا مصطفى، زيد زيد، لا يشدوك، زيد. هاد مول الموتور دار لينا الطاجين في الراس. بالنسبة للإخوان راه مراكش فيه واحد الجو مريح، والله سبحان الله العظيم فيه واحد الجو مريح مراكش. ومغرب كامل، المغرب كامل تبارك الله راه فيه واحد الجو مريح. اي واحد سولته على المغرب غيقول لك واحد فيه الجو مزيان. هادشي اللي كاين. هو البلاد الحمد لله راه زوينة كنحبوها، هادشي اللي كاين. البلاد راه فيها الجو مزيان، فيها الماكلة مزيانه، احسن ماكله هنا في المغرب، الشهادة ديال السياح وبزاف. المهم البلاد راه فيها واحد الجو مزيان وفيها واحد الراحة النفسية، واخا هكاك غير خص بنادم يخدم. خدام اسيدي، خصك تخدم، هادشي اللي كاين. كنتمنى التوفيق لاي واحد، نتمنى التوفيق ان شاء الله لاي واحد، كل واحد الله يجيب ليه اللي يتمنى. هادشي اللي كاين، ما حسدنا حد، والله يسر الامور، كل واحد ان شاء الله الله يجيب ليه الله نتمنى في حياته اللي فيه الخير، اللي فيه الشر الله يبعد عليكم ان شاء الله. حنا غنديرو ال rond-point عاوتاني. يوم الحد كلشي مكالمي، باقي الناس ناعسين. المغرب فيه الا بغيتي تشبع النعاس، حتى المغرب الا بغيتي تشبع النعاس تشبع النعاس، ما مزروب ما والو، تنعس تشبع النعاس مع راسك، وتتنوض وتتفطر بواحد شوية بشوية، وتخرج لبرا ودير واحد الدويره الا بغيتي تدور، ودير الغدا وما تغداش حتى لديك 4 ولا 5 كاع، وخرج مع راسك واستاره مع راسك، وباقي الشميشه والنهار طويل وما كاين غير استمتع بالحياة. هذا الشيء اللي كاين. ايوا كنتمناو الخير، الله يسر الامور. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. انا قلت لكم في طريق كازا وغندخل جهة ديال الداوديات ان شاء الله، ومن تما نصوروا الاماكن الاخرى، نصوروا الاماكن الاخرى ان شاء الله. دابا راه قريب المرجان، ندير واحد الدويره حدا مرجان تما وندوزو عاوتاني شي بلاصة اخرى ان شاء الله. هادشي اللي كاين. دابا الا غادي في هاد الطريق نيشان تتلقى ال rond-point. الا بغيتي تطلع لوسط المدينة راه كدور على اليمين، بغيتي كازا نيشان، بغيتي السعادة والازدهار وسميتو راه تدور على اليسار. هادشي اللي كاين. نتمنى يعجبكم مراكش. دابا ندورو على اليسار ديالنا نمشيو للمرجان. ها مرجان، ها مرجان. ما عنديش الوقت باش نمشيو ندخلو نديرو واحد الدورة في مرجان، باقي تابعنا الطريق. غاديين دابا للسعادة، غاديين لجهة السعادة والازدهار إن شاء الله. غادي نمشيو دابا نديرو واحد الدويرة في السعادة والازدهار، ومن تما عاوتاني نديرو شي بلاصة أخرى إن شاء الله. خليكم مع الفيديو. واحد الشارع، نخليكم مع الشارع عاوتاني تستمتعوا بالشارع شوية. الشارع سميت ديال الشارع انا ما عرفتهاش. دابا غادي نمشيو نيشان، غادي نطلعو للداوديات. دابا الا طلعنا في الشارع، الا طلعنا في الشارع النيشان غادي نخرجو في الداوديات ان شاء الله. نخرجو في الداوديات، غادي عاوتاني ندوزو حدا مرجان والديكاتلو ونيشان غنخرجو للداوديات. الداوديات عاوتاني الا بغيتي المحطة دوز المحطة عاد المدينة جامع الفنا. هادشي اللي كاين. خليكم مع الفيديو، مع الطريق، تستمتعوا شوية بالأجواء ديال مراكش. طوبيس 7. دابا وسط مراكش فيه صعيب شوية باش الا بغيتي تركب بيكالا موطور صعيب شوية، عرفتي شحال ديال الحديد. غير اليوم الحد باقي الناس ناعسين، اما راه هاد الخير راه تيعمر، الا ما رديتيش البال يطيرك شي واحد. بحال قبيلة راه واحد مول الموتور مول triporteur، والله الا بغا يدوز عليا، والله الا مشكلة صافي طلع ليا الزعف. الاخوان انا كنتواجد دابا في الدخلة ديال الداوديات، حدا الزرده ديال البديع، البلاصة تسمى البديع. نتمنى عجبكم الفيديو عاوتاني ديال الداوديات. المهم راه غنديرو واحد الجولة كبيرة في مراكش اليوم ان شاء الله، غنديرو واحد الجولة نتمنى تعجبكم الجولات في مراكش. المهم مرة هنا مرة هنا، مختصر، مرة هاد البلاصة مرة هاد البلاصة، وغنبقى ندير لكم الجولات في مراكش ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين. ديروا شي تعليق الى الفيديوهات ديالنا كيعجبكم ان شاء الله، ديروا التعليق. هادشي اللي كاين. السريع راه شدنا stop عاوتاني.